يشتغل يدور هنعمل ويدور ومن هنا من عند البيضاوي هنا هعمل زجزاج صعب كده وجاي هنا بقى وعامل الزجزاج ده يعني تشيله يعني أنا باجي حاجة جاي كده ومن النص دي واخد واحد ومن النص دي واخد واحد ومن النص دي واخد واحد وهنا آدي واحد من نصها خدت واحد من نصها خدت واحد من نصها خدت واحد وهنا الشعر. نيجي بقى على الشغل بتاعنا اللي هو لازمه لما تصديم تقيل لازمه لما تصديم تقيل. ممكن القلم بتاعي ده بشتغل بيه، بص بقى هشتغل بالقلم بتاعي. امسك القلم اسرح، بص اهو الشعرايه دي بيقابلها شعرايه من هنا احنا شعر بس، ده شعر بس، ده كل اللي انت شايفه ده شعر. احنا رسمين البنت من شعرها. كل ده بص، كل ده شعر، بص كل ده شعر. حد معاه قلم التسريح فيكم؟ هو اللي بيتعلم بالكريدة اللي ممكن معاه حاجة كده. بص هنا بص هنا ده الشعر ده كده ده ما بانش. بص هنا هنا تغمق من هنا بص لي هنا سيب اللي في ايدك وبص هنا
ممكن بقى واحد تاني عايز يعمل كده مثلا، عايز يعمل كده يبقى ضهر مين؟ ضهر مين؟ ضهر